الرحمن الرحيم والسلام عليكم. وصلنا دابا للريزومي ديال الكور ديال الترموديناميك 1. تقريبا درت ليه ريزومي كامل، الكل كامل درت ليه واحد الريزومي حاولت نصاوبها اللي هو هذا صاوبتها في واحد 4 صفاحات تقريبا. هنا كاين العلاقات كاملين ديال لي غاز بارفي ديال الترموديناميك 1. هنا كاين العلاقات في كل ترانسفورماسيون، كل وحده فيهم شحال كتساوي، سوا لو ترافاي سوا لا شالور سوا لينيرجي سوا لونتالبي. هنا كاين عندنا السيكل دي تيرم اللي هو لي سيكل موتور اللي هو لي ماشين تيرميك. نبداو على بركه الله. شفنا اول حاجه هما لي سيستيم. قلنا لي سيستيم هو لونسومبل دو كور اليتيد، يعني مجموعه ديال الاجسام اللي كندرسو. وقلنا السيستيم تيكون داير بواحد الباغوا. السيستيم هذا تيكون لداخل عندنا تيتسمى ايضا ميليو انتيريور. وهاد الباغوا هذا هما الجوانب ديال السيستيم، وعلى برا كتسمى الميليو اكستيريور. قلنا عندنا 3 انواع ديال لي سيستيم. النوع الاول هو سيستيم ايزولي. خدينا مثال بواحد الترموس. قلنا الترموس اللي كنا سادين هذه كيما الدار اللي كاينه في الترموس لداخل ما كتخرجش لنا برا، ما كديرش لنا الشونجمون مع الميليو اكستيريور. وكذلك هذيك لينيرجي كاينه لداخل اللي حنا لينيرجي كنعتبروها في الترموديناميك هي كونتيتي دو شالور وهي لو ترافاي. يعني لا شالور اللي كاينه لداخل ما كديرش لنا واحد الشونجمون مع الميليو اكستيريور. يعني قلنا سيستيم ايزولي ما كيديرش لنا لا لي شونج ديال لا ماتيير مع الميليو اكستيريور ولا لي شونج ديال لينيرجي مع الميليو اكستيريور. وشفنا كذلك سيستيم اخر اللي هو سيستيم فيرمي. خدينا مثال بواحد الكوكوت، اعتبرنا ديك الكوكوت عندنا ديك الصفاره مسدوده. قلنا الا كانت الصفاره مسدوده ديك الماده كاينه لداخل ما شدينا الشونجمون مع الماده اللي كاينه برا، يعني ما كديرش واحد الشونجمون ديال لا ماتيير مع ليكستيريور، ولكن كدير الشونجمون ديال لينيرجي مع الميليو اكستيريور. وخدينا كذلك السيستيم الاخر اللي هو سيستيم اوفر. خدينا مثال بواحد الكاسرون. قلنا ديك الكاسرون كدير لنا الشونجمون ديال لا ماتيير مع الميليو اكستيريور كذلك لينيرجي مع الميليو اكستيريور. مثلا الا حطينا واحد الكاسرونه درنا فيها مثلا الماء ولا شي حاجه ودرناها فوق العافيه وكنحلولها، داكشي اللي كاين في الداخل داك الماء غيتبخر لينا، يدير لنا الشونجمون ديال لا ماتيير مع الميليو اكستيريور، وحتى يدير لنا الشونجمون ديال الانرجي مع الميليو اكستيريور. وشفنا هاد الباغوا هادو، شفنا جوج الانواع ديال لي باغوا دياتيرمال. هاد الباغوا دياتيرمال كيسمح بمرور درجه الحراره للميليو اكستيريور. وشفنا كذلك باغوا ادياباتيك اللي هو العكس ديالو، ما كيسمحش بمرور درجه الحراره الميليو اكستيريور، يعني بيرمي با لو شونجمون ديال لا شالور افيك الميليو اكستيريور. وكيتسمى ايضا ايزولون تيرميك حيتاش معزول حراريا ما كيديرش نوع الشونجمون ديال لا شالور مع الميليو اكستيريور. وشفنا لي تيب دو ترانسفورماسيون تقريبا هادو كاملين اللي شفنا في الترموديناميك 1. شفنا ترانسفورماسيون ريفيرسيبل اللي هي ايديال ما كايناش في الواقع، اللي هي كازي ستاتيك. يعني كازي ستاتيك عندها يعني بزاف ديال ليطا ديكيليبر. قلنا بلي تكون عندنا مثلا واحد السيلندر بحال هكا، كنجيو كنحطو فوق منه واحد الكران، واحد الكتله صغيره، من بعد كنجيو كنزيدو ليه كتله اخرى صغيره، كينزل هاد السيلندر كيبقى غادي كيهبط شويه، غادي كنزيدو ليه بكتله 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 حتى الاخر كنوصلو ليطا فينال. هي تقريبا هادي ليطا انيسيال وهادي ليطا فينال. فهاد ليطا فهاد الترانسفورماسيون ريفيرسيبل قلنا بلي كنعرفو شنو واقع في كل ليطا. هاد ليطا كاملين كنعرفو يعني كازي ستاتيك، يعني عنده بزاف ديال ليطا ديكيليبر. ونقدروا كذلك نرجعوا باللور، يعني نرجعوا من هاد ليطا هادي وبقاو نرجعوا للور حتى نوصلوا ليطا انيسيال. يعني هاد الترانسفورماسيون ما كاينش في الواقع. بينما الترانسفورماسيون ايريفيرسيبل وهي اللي كاينه في الواقع كتسمى ايضا سبونطاني ناتوريل رابيد بروتالمون. كيكون عندنا واحد السيلندر تقريبا بحال هكا، كنجيو كنحطو فوق منه واحد الكتله كبيره، كنمشيو من الايطا انيسيال لليطا فينال ديريكتومون. ما كنعرفوش شنو واقع في الوسط، كنعرفو فقط ليطا انيسيال ليطا فينال. هذا هو اللي كاين في الواقع اللي هو الترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. وقلنا كذلك عندنا الترانسفورماسيون ادياباتيك اللي هو هذا. هاد الترانسفورماسيون ادياباتيك ما كيسمحش بمرور درجه الحراره للميليو اكستيريور اولا من الميليو اكستيريور للميليو انتيريور. يعني كونتيتي د شالور كنرمزو لها بكي كتساوي صفر، وكنرسمو في الديغام دوك لابيرون بيون فونكسيون في بهذا الشكل هذا. قلنا كتكون عنده واحد لابونت كبيره. وقلنا الا كانت كومبريسيون يعني غيمشي في هذا الاتجاه هذا. كومبريسيون هو ان الفوليم كينقص والبريسيون كتزاد، يعني تكون هذه ليطا انيسيال ديالو وهذه ليطا فينال ديالو. ولا كان عندنا دي طونط غنمشيو في هذا الاتجاه هذا، هذه هي ليطا انيسيال وهذه هي ليطا فينال. دي طونط هو الفوليم كيتزاد اولا البريسيون كتنقص. وشفنا كذلك ترانسفورماسيون ايزوتيرم اللي هي التمبيراتور كتكون عندنا كونستونت. وقلنا بلي ترانسفورماسيون ايزوتيرم كيترسم حتى هو في الديغرام دوك لابيرون بحال هكا تقريبا بحال ادياباتيك هو اللي هو عنده لابونت صغيره. وقلنا كذلك كومبريسيون غنمشيو في هذا الاتجاه هذا، ودي طونط غنمشيو في هذا الاتجاه هذا. وشفنا ترانسفورماسيون ايزوكور يعني الفوليم تيكون عندنا كونستونت وكنرسموه بحال هكا كومبريسيون، وهذا الاتجاه هذا هو دي طونط. وشفنا ترانسفورماسيون ايزوبار يعني بريسيون كونستونت كنرسموه بحال هكا. هنا كنمشيو لهاد الاتجاه دي طونط لهاد الاتجاه كومبريسيون. وشفنا ترانسفورماسيون سيكليك اللي هو قلنا بلي ليطا انيسيال ديالو كتساوي هي ليطا فينال، يعني كنبداو من واحد ليطا وكنمشيو كنضربو دوره كنرجعو ليطا الفينال هي ليطا انيسيال باش بدينا نيت. باش نشوفو دابا كاع لي غولاسيون اللي شفنا في الترموديناميك قلنا الترموديناميك كنخدمو فقط بلي غاز بارفي.
هاد لي غاز باغفي ما كاينش في الواقع، ولكن كنعتبروهم واحد الغاز غيال، يعني واحد الغاز كاين في الواقع، وكناخدو داك الغاز كنعتبرو بلي عنده واحد البريسيون صغيره بزاف اباز بريسيون، هذاك هو اللي كنعتبرو حنا غاز باغفي. شفنا ليكواسيون ديتا في غاز باغفي هي بي في ايكال ان ار تي. بي هي البريسيون، قلنا بي كتساوي هي لا فورس على لا سورفاس، قلنا لا فورس عندنا بالنيوتن ولا سورفاس عندنا بالمتر او كاري، يعني البريسيون غيكون بالباسكال. يعني هاد البريسيون هذا حنا كنخدمو بها بالباسكال لونيتي ديالها، وعندنا واحد اتموسفير اللي هو الضغط ديال الجو اللي كيعندنا حنايا في الارض، ماشي في الارض كامل، المهم الارض اللي تكون قريب شويه للارض، ما يكونش واحد الارتفاع كبير. قلنا بلي واحد اتموسفير كتساوي تقريبا واحد بار، اللي كتساوي تقريبا هي 10 على بويسونس 5 باسكال. وهنا كنخدمو بالباسكال، وعندنا الفوليم اللي هي الوحده ديالو هي المتر كيب، وعندنا واحد متر كيب كيساوي هو 10 على بويسونس 3 لتر، يعني واحد لتر كيساوي هو 10 على بويسونس موان 3 متر كيب. وقلنا الفوليم ديال واحد السيلندر، الا كان عندنا مثلا سيلندر الحجم ديالو في ديال السيلندر قلنا كيساوي هو 2 بي فوا ار او كاري فوا اش فوا الارتفاع، يعني جوج بي فوا الغايون او كاري فوا الارتفاع هذا. وقلنا الا كان عندنا واحد السفاغ، يعني واحد الفلكه، الفوليم ديالها كيساوي هو 4 تيار فوا بي فوا ار على بويسونس 3. ولا كان عندنا واحد الكوبيك، يعني واحد المكعب، فراه نعتبروا بلي هاد المسافه سميتها ا، الفوليم ديالو هو ا على بويسونس 3. ولا كان عندنا واحد المتوازي المستطيلات، الفوليم ديالو هو نسمو هذا ا وهذا بي وهذا سي، يعني هي ا فوا بي فوا سي، يعني الطول في العرض فوا الارتفاع. نكملو، عندنا ان هو النومبر دو مول، يعني الوحده ديالها نخدمو بها هو المول، وعندنا ان كتساوي هي لا ماس على لا ماس مولير. هاد ان هادي كتبقى كونستونط بالنسبه لداك الغاز فاش خدامين. هاد ار هادي قلنا كونستونط دو غاز باغفي، ار كتساوي هي 8.32 جول فوا كيلفن موان زان فوا مول موان زان، اولا كتكتب بحال هكا جول باغ كيلفن فوا مول، اولا تقدر تلقى 8.32 اس اي، يعني سيستيم انترناسيونال، يعني الوحده ديالها العالميه اللي هي نيترال جول فوا كيلفن موان زان فوا مول موان زان. وهاد تي هادي اللي هي التمبيراتور، الوحده ديالها هي الكيلفن. وقلنا الكيلفن اللي كان عندنا بالدوغري سيلسيوس كناخدو داك الدوغري سيلسيوس كنزيدو ليه 273 باش يتحول لينا الكيلفن. شفنا كذلك لو طرافاي اللي قلنا هو ماشي فونكسيون ديتا، يعني غنرمزو ليه بالدي غون دبل في كيساوي موان بي اكستيريور فوا دي دو في. غنشوفو في هاد الطابلو هذا كل ترانسفورماسيون طرافاي شحال كيساوي، وكذلك الكونتي ديال الشالور، هادشي كامل في كل ترانسفورماسيون شحال كيساوي. قبل ما ننسى قلنا هذا هو الترانسفورماسيون سيكليك، يعني كتكون ليطا انيسيال، مثلا بدينا من هنا هادي ليطا انيسيال، غنضربو الدوره غنرجعو ليطا فينال كتساوي ليطا انيسيال. كنا قلنا بلي الا كان عندنا ترانسفورماسيون في هذا لو سونس هذا غيكون هنا لو طرافاي عندنا نيجاتيف. الا كان لو طرافاي نيجاتيف يعني كيخرج لينا من السيستيم هو اللي كيعطينا لو طرافاي. قلنا الا كان لو طرافاي نيجاتيف تيكون عندنا هذا السيكل كيتسمى السيكل موتور. وقلنا الا كان عندنا لو سونس ديال الترانسفورماسيون في هذا الاتجاه هذا فشي ترانسفورماسيون سيكليك، يعني لو طرافاي هنايا غيكون بوزيتيف، يعني هو اللي كياخذ لو طرافاي، يعني حنا اللي كنعطيو السيستيم كنعطيو لو طرافاي. هذا السيكل هذا كيتسمى السيكل ريسيبتور. هذا هو الفرق بيناتهم. السيكل موتور تيكون عنده لو طرافاي نيجاتيف، يعني لو طرافاي هو كيعطيه لينا بحال كما قلنا شي فواتير ولا شي حاجه بحال هكا. والسيكل ريسيبتور بحال ماشين فريجيراتور وكذلك بومبا شالور، يعني حنا كنعطيو لو طرافاي باش هو كيعطينا واحد كونتيتي د شالور. نكملو الريزومي ديالنا. شفنا كذلك لا شالور اللي كتساوي هي ان سي في فوا دي تي بلس بي دي دو في. ايضا كما قلنا لا شالور حتى هي ماشي فونكسيون ديتا، يعني نرمزو لها بالديغون كي، وكتساوي ايضا ان سي بي فوا دي تي موان في دي دو بي. هاد جوج فاش كنخدمو بزاف، غادي نخدمو بها الا كان عندنا ترانسفورماسيون ايزوكور، غادي نخدمو بها الا كان عندنا ترانسفورماسيون ايزوبار، يعني بريسيون كونستونط هادي فوليوم كونستونط. غادي منخدموش بها بزاف اللي هي غون سي في فوا في على ان ار فوا دي دو بي بلس سي بي فوا بي على ان ار فوا دي دو في. كنا شفنا في الاول الكونتيتي ديال لا شالور اون فونكسيون ديال كوفيسيون كالوريمتريك. اللي بغى يشوف كيفاش لقيناهم ديك ال و اش و ني و لامدا يمشي يشوف الفيديو رقم 19 شابيتر 5 بارتي 1. وشفنا في بروميير برانسيب ديال لا تيرموديناميك ديال تا او اللي هي انرجي انترن كتساوي لو طرافاي بلس كونتيتي د شالور. شفنا كذلك بروميير لوا جول اللي هو لا فارياسيون ديال انرجي انترن دي او كتساوي ان سي في فوا دي تي. شفنا دوزيام لوا جول اللي هو لونطالبي كيساوي دي اللي هي دي اش كتساوي ان سي بي فوا دي تي. قلنا بلي
لينيرجي انترن و لونطامبي هما فونكسيون ديتا، يعني غندير لهم دي ما غاديش ندير لهم ديغون. شفنا كذلك غولاسيون دو ماير اللي قال لنا اش كتساوي لينيرجي انترن بلس بي فوا في، وقالنا كذلك لا فارياسيون دينيرجي انترن هي ديغون كي بلس في تي دو بي. اللي بغى يشوف هادشي هذا كيفاش لقيناه يمشي يشوف الفيديوهات ديال الكور. لقى كذلك بلي سي بي موان سي في كتساوي ان ار، هادي غون سي بي موان غون سي في، اما بتي سي بي موان بتي سي في كتساوي ار، حيتاش هادي حيت قال لنا بلي غون سي في كتساوي ان فوا بتي سي في، و غون سي بي كتساوي ان فوا بتي سي بي. كذلك غاما هي سي بي على سي في، وقال لنا بلي سي في كتساوي هي ان ار على غاما موان زان، و سي بي كتساوي هي ان ار غاما على غاما موان زان. شفنا كذلك لي لوا دو لابلاس اللي كيكون فيها ترانسفورماسيون ادياباتيك ريفيرسيبل. شفنا بلي بي في لا بويسونس غاما كتساوي كونستونت، و تي في لا بويسونس غاما موان زان كتساوي كونستونت، و تي بي لا بويسونس ان موان غاما على غاما كتساوي كونستونت. اللي بغى يشوف كيفاش لقينا هادو حتى هما يمشي يشوف الفيديو رقم 20 شابيتر 5 بارتي 2 كاينه في الكور تاعيا. مشينا شفنا لونتروبي، قلنا لونتروبي هي ديد اس دائما كتكون سوبيريور و ايكال زيرو، قلنا هي ديزوردر ديال السيستيم. قلنا الا كانت كتساوي صفر كنقولوا بلي ترانسفورماسيون ريفيرسيبل، الا كانت كبر من صفر كنقولوا بلي ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. وشفنا دلتا اس، قلنا بلي دلتا اس كتساوي هي لانتيغرال ديال ديد اس، يعني هاد دلتا اس هي لانتيغرال ديال هاد ديد اس هادي اللي هي لانتيغرال ديال من ليطا انيسيال حتى ليطا فينال ديال الكونتيتي د شالور في لوكا ريفيرسيبل، يعني ضروري يكون لوكا ريفيرسيبل على طومبيراتور ديال السيستيم. اللي قلنا دلتا اس كتساوي هي اس ايشونجي بلس اس كري، وقلنا بلي اس ايشونجي هي لانتيغرال من ليطا انيسيال حتى ليطا فينال ديال كونتيتي ديال لا شالور في ليطا ايريفيرسيبل على تي اكستيريور، يعني على طومبيراتور اكستيريور. وقلنا بلي اس كري الا بغينا نحسبوها، هاد اس كري كتساوي هي دلتا اس، هي هادي هي دلتا اس ناقص اس ايشونجي ناقص اس ايشونجي. وكذلك هاد اس الا حسبنا هادي ونقصنا من هادي اللي هي اكس كري ولقينا لقيناها كتساوي صفر، ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. درنا واحد التمرين عليها بحال هكا. ولا لقينا اكبر من صفر تنقولوا بلي ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل، ولا لقيناها اصغر من صفر تنقولوا بلي ترانسفورماسيون امبوسيبل، يعني الترانسفورماسيون اللي درنا ما كايناش كاع في الواقع. نمشيو نشوفوا دابا الطابلو ديال لي ترانسفورماسيون، نشوفوا كل ترانسفورماسيون اشنو الخاصيه اللي فيه. عندنا هنا الدياغرام ديال كلابيرون، عندنا هنايا بي في ايكال ان ار تي اللي هي ليكواسيون ديتا، عندنا بي قلنا بالباسكال، في متر كيب، ان بالمول، ار بالجول بار كيلفن بار مول، تمبيراتور هي بالكيلفن. هذا هو لو طرافاي اللي قلنا كيساوي موان بي اكستيريور فوا دي دو في. هذه لا شالور هي بالجول، انرجي انترن كذلك بالجول، لونتروبيك هي بالجول بار كيلفن. نشوفوا اول حاجه عندنا الا كان عندنا ترانسفورماسيون ايزوبار كنقولوا بلي بي ايكال لا كونستونت، كنرسموها بحال هكا. عندنا كذلك بي كونستونت يعني ان ار تي مقسومه على في كتساوي كونستونت. عندنا في لوكا ريفيرسيبل بي اكستيريور كتكون هي بريسيون ديال الغاز، و بي اكستيريور في لوكا ايريفيرسيبل كتكون عندنا كتساوي هي بي فينال. ولكن هنايا بلي هاداش بي عندنا كونستونت، يعني هاد بي هادي غادي نخرجوها من لانتيغرال، غنديرو لو طرافاي كيساوي هو لانتيغرال ناقص بي فوا دي دو في، يعني لو طرافاي ديالنا هنايا يكون في لوكا تاع ريفيرسيبل كيساوي لو طرافاي ديال لوكا ايريفيرسيبل، يعني لو طرافاي عندنا يكون هو موان بي سوا انيسيال سوا فينال حداش بحال كونستونت فوا في فينال موا في انيسيال. وكذلك كونتيتي د شالور في ترانسفورماسيون ابريسيون كونستونت غناخدو هي هاد العلاقه الثانيه، يعني ان سي بي دي تي ناقص في دي دو بي. الا كانت بريسيون كونستونت يعني دي دو بي كتساوي صفر، بقينا هي ان سي بي دي تي، يعني عطينا هي ان سي بي فوا تي فينال موان تي انيسيال. ولا بغينا نعوضو سي بي بالقيمه ديالها في غولاسيون دو ماير هي ان ار فوا غاما على غاما موان زان فوا تي فينال موان تي انيسيال. والانرجي انترن هنايا هو ان سي في فوا تمبيراتور فينال موان تمبيراتور انيسيال، وكذلك هو الكونتيتي ديال لا شالور بلس لو طرافاي. اما دلتا اس غيكون عندنا هو ان سي بي الين ديال تمبيراتور فينال موان تمبيراتور انيسيال. قلنا هو كونتيتي ديال شالور في لوكا ريفيرسيبل، قلنا دي دي اس كتساوي هي دي رونكي في لوكا ريفيرسيبل على تمبيراتور ديال السيستيم، يعني اس غتساوي هي لانتيغرال ديال كي ريفيرسيبل على تمبيراتور ديال السيستيم. كي ريفيرسيبل قلنا هنايا هي ان سي بي فوا دي تي، ان سي بي كونستون نخرجو على برا تبقى لينا هي ان سي بي، وتبقى لينا هي لانتيغرال ديال دي تي على تي اللي هي الالين.
تي فينال على تي انيسيال. شوفوا دابا الترانسفورماسيون اللي كاين عندنا ترانسفورماسيون ايزوكور، يعني في ايكالا كونستونت في الدياغرام دوك لابي غنقسموها بحال هكا. عندنا في كتساوي ان ار تي على بي كتساوي كونستونت، لو ترافاي كيساوي صفر حيت عندنا دي دو في. الا كانت في كونستونت الترافاي غيساوي صفر. كذلك الكونتينتي ديال لا شالور هنايا غنخدمو في الاولى، هادي غتمشي تعطينا صفر، غتبقى هنا هي ان سي في فوا دي تي، يعني هي ان سي في تي فينال موان تي انيسيال. غنعوضو سي في بالقيمه ديالها هي ار على غاما موان زا، ونمشيو دابا لينيرجي انترن اللي هي ان سي في فوا تي فينال موان تي انيسيال. وهنايا غتكون عندنا لينيرجي انترن كتساوي هي كي، حيت دبل في كتساوي صفر، هي كي بلس دبل في، دبل في اصلا كتساوي صفر. هنايا دلتا اس هي ان سي في فوا الين تي فينال موان تي انيسيال، هي تقريبا بحال هادي، كيتغير فيهم هو هاد السي في هادي وهاد السي بي. نمشيو دابا الترانسفورماسيون ايزوتيرم، قلنا كنرسموها بهاد الشكل هكا، كيكون عندها لا بونت صغيره. قلنا الا كان عندنا تي ايكالا كونستونت، يعني تي كتساوي كونستونت، يعني بي في كتساوي كونستونت. علاش؟ حيتاش تي كونستونت، ان كونستونت، ار كونستونت، يعني ان ار تي كونستونت، يعني بي في ايكالا كونستونت اللي هي هادي، هي بي في كتساوي ان ار تي كتساوي كونستونت. وكذلك تي غتساوي هنا هي بي في على ان ار اللي هي هادي، بي تي كتساوي ان بي في على ان ار اللي هي كتساوي كونستونت. عندنا في لوكا ريفيرسيبل قلنا بلي بريسيون اكستيريور هي بريسيون ديال الغاز، يعني غتخرج لنا هي ان ار تي في الين في على في. قلنا الترافاي هو موان بي اكستيريور فوا تي دو في. وقلنا في لوكا ريفيرسيبل بي هو البي ديال الغاز، يعني هو بي فوا دي دو في، هذا هو الترافاي كيساوي موان بي انتيغرال ديال موان بي فوا دي دو في. قلنا بي كتساوي عندنا هي ان ار تي على في، غنعوضها هنايا تبقى لنا هي ان ار تي، هاد ان ار تي كامله كونستونت، ها هي حيتاش عندنا كونستونت ترانسفورماسيون ايزوتيرم غنخرجوها على برا ديال لانتيغرال. هنا كاين واحد الناقص، غتبقى لانتيغرال ديال دي دو في على في، والانتيغرال تاع دي دو في على في هو الالين، هي اللي خرجت لينا هنايا هي ناقص ان ار تي فوا الين في فينال على في انيسيال. اما في لوكا ريفيرسيبل عفوا، قلنا بريسيون فينال كتساوي بريسيون ديال ليكستيريور، يعني غادي نخرجوها بي هادي تبقى خرج لينا برا، تبقى لينا لو ترافاي كيساوي هو ناقص بي في لانتيغرال ديال دي دو في، غتبقى لنا هي ناقص بي فينال، يعني بريسيون فينال حيتاش لوكا ايريفيرسيبل فوا في فينال ناقص في انيسيال. اما كونتيتي شالور هنايا عندنا ترانسفورماسيون ايزوتيرم، يعني هادي تكون كتساوي صفر، تبقى لنا هي بي فوا دي دو في، وهاديك حتى هي كتساوي صفر، اولا تبقى لنا ناقص في فوا دي دو بي، هي هادي بي اكستيريور فوا دي دو في كتساوي ايضا الانتيغرال ديال ناقص في فوا دي دو بي. اما لينيرجي انترن فراهو كيساوي لنا صفر حيت عندنا ترانسفورماسيون ايزوتيرم، هادي غتمشي لنا غتساوي لنا صفر، صفر في ان سي في غتبقى هي صفر، وتبقى لنا كونتيتي شالور كتساوي ناقص لو ترافاي. اما دلتا اس غتعطينا هي ان ار فوا الين في فينال على في انيسيال. باش نشوفو دابا اخر ترانسفورماسيون هي ادياباتيك اللي كنرسموها بهذا الشكل بحال هكا، تكون عندها لابونت كبيره. ولا عندنا ادياباتيك بلس ريفيرسيبل، يكون عندنا هاد لوا ديال لابلاص اللي هي بي في غاما ايكالا كونستونت، و تي في غاما موان زا ايكالا كونستونت، و تي بي ان موان غاما على غاما ايكالا كونستونت. قلنا ادياباتيك بلس ريفيرسيبل كتسمى ايضا ايزوتروبيك. غتكون عندنا لو ترافاي كيساوي هو ان سي في تي فينال موان تي انيسيال، وكيساوي ايضا الا عوضنا هاد السي في هادي بالقيمه ديالها اللي هي ار على غاما موان زا غتعطينا تي فينال موان تي انيسيال. ولا كان عندنا ترانسفورماسيون ادياباتيك ريفيرسيبل غندخلو هادو للداخل، عندنا بي في غاما ايكالا كونستونت غنلقاوها كتساوي بي فينال فوا في فينال ناقص بي انيسيال فوا في انيسيال على غاما موان زا. هاد التمرين هذا خدمناه في واحد ليكزيرسيس، هو كنظن اكزيرسيس 7 في الفيديو رقم 22، اللي بغى يمشي يشوفو. خدمنا ديريكت في واحد ترانسفورماسيون ادياباتيك او ريفيرسيبل، خدمنا لو ترافاي شحال كيساوي. شو دابا كونتيتي شالور، قلنا لك عندنا ادياباتيك ما تيكونش شونجمون ديال لا شالور مع الميليو اكستيريور، يعني كونتيتي شالور غتساوي صفر، يعني لينيرجي انترن اللي هو ان سي في تي فينال موان تي انيسيال غيكون كيساوي لو ترافاي بوحدو. وكذلك دلتا اس غتساوي صفر حيت عندنا ترانسفورماسيون ادياباتيك. دابا نشوفو اخر بارتي اللي هو السيكل دي تيرم لي ماشين تيرميك. قلنا لي ماشين تيرميك باش يكونوا واحد الماشين تيرميك خاص ضروري يكونوا دو سورس دو شالور. وشفنا كذلك موتور تيرميك، قلنا موتور تيرميك خدينا واحد المثال ديال واحد لافواتير، قلنا هادي هي لافواتير ديالنا. هنا يكون عندنا كاين لي شابمون، هنا كاين عندنا الموتور، هنا الداخل ديال الموتور يكون عندنا واحد الكومبيستيون ديال واحد الفلويد اللي هو الكاربيرون ديالنا، يعني غتكون واحد الكوندي شالور شود بوزيتيف. حنا كنعطيوها للسيستيم، والسيستيم كيعطينا لو ترافاي يعني تيكون نيجاتيف، وديك كوندي شالور فخوات اللي كتبقى تيخرجها من لي شابمون، يعني ديك كوندي شالور فخوات كتكون حتى هي
نيجاتيف. يعني هو هذا الموتور تيرميك ديالنا، قلنا عندنا واحد الكونتي ديال الشالور الشوط، عندها الطومبيراتور الشوط، كنعطوها حنايا السيستيم ديالنا لهاد الموتور كيعطينا لو ترافاي نيجاتيف، وتيخرج لنا ايضا كونتي ديال الشالور فخواد اللي هي نيجاتيف. قلنا عندنا بروميير برانسيپ اللي هو دلتا اي كيساوي كونتي ديال الشالور ديال السيكل اللي هي كونتي ديال الشالور الشوط بلس كونتي ديال الشالور فخواد زائد لو ترافاي كيساوي صفر. يعني الا بغينا لو ترافاي نجيبو هادو لهاد الطرف الاخر، يبقى هي ناقص كي سي بلس كي اف. وقلنا ايضا عندنا في الدوزيام برانسيپ عندنا ليغاليتي دو كلاوزيس اللي هي دلتا اس كتساوي كي سي على تي سي بلس كي اف على تي اف كتساوي صفر. يعني كي اف على تي اف كتساوي ناقص كي سي على تي سي. ولا بغينا كونتي ديال الشالور فخواد على كونتي ديال الشالور الشوط، يكفينا نهبطو هادي لتحت ونطلعو هادي الفوق، تولي هي ناقص تي اف على تي سي. ولا بغينا الغوندمون ديال هاد الموتور اللي شفنا في الاول، موتور تيرميك، قلنا الغوندمون كيساوي هو الكاع على ديبونس عن داكشي ربحنا على داكشي اللي عطينا. يعني حنا ربحنا في هاد الماشين ديال الموتور تيرميك، ربحنا لو ترافاي، عطاتنا لو ترافاي هو هذا، وخسرنا كونتي ديال الشالور الشوط. يعني قسمنا على كونتي ديال الشالور الشوط، هذا غيخرج لنا نيجاتيف، خاصنا نضربو في واحد السينما باش يكون بوزيتيف، حيتاش الغوندمون دائما تيكون محصور ما بين صفر وواحد، تيكون دائما اكبر من صفر او اكبر ويساوي من صفر او لا اصغر او يساوي من واحد. غنمشيو دابا نعوضو كونت هاد لو ترافاي هادي بداكشي اللي لقينا في بروميير برانسيپ، هي ناقص كي سي بلس كي اف. ها هي عوضنا هنا، هاد ناقص غتمشي مع ناقص غتولي بليس هنايا. غنقسمو دابا هادي على هادي، تبقى هنا هي ان، غتبقى هي كي اف على كي سي اللي هي هادي. غنعوضو هاد كي اف على كي سي بالقيمه ديالها هي ناقص تي اف على تي سي. الا عوضنا غتبقى لنا بحال هكا. يعني هذا هو الغوندمون ديالنا في الموتور تيرميك. غنشوفو دابا ماشين فريغوريفيك. قلنا خدينا في المثال واحد الثلاجه، قلنا ديال الثلاجه ديالنا تيكون عندنا هنا واحد الموتور كيدفع لينا هاد الموتور واحد الغاز تيكون بارد، كيبرد لينا الثلاجه. يعني كيهزنا داكشي اللي سخون في الثلاجه تيخرجو لينا برا ديال الثلاجه مورا الثلاجه. يعني حنا عطينا له ترافاي غتكون بوزيتيف دخل السيستيم. كذلك كونتي الشالور فخواد حنا عطيناها غتكون بوزيتيف دخل السيستيم. وكونتي الشالور الشوط خرجت لنا من السيستيم، يعني غتكون نيجاتيف. يعني هو هذا، قلنا عطينا لو ترافاي، هزينا كونتي الشالور فخواد وخرجنا كونتي الشالور الشوط. ولا بغينا ليفيكاسيتي ديالها، قلنا هو داكشي ربحنا حنا. بغينا نربحو الماشين فريغوريفيك، بغينا نربحو كونتي ديال الشالور فخواد، يعني ربحنا كونتي الشالور فخواد. شنو عطينا حنا؟ عطينا لو ترافاي. يعني الا جينا عوضنا هاد لو ترافاي هذا بالقيمه ديالو، يبقى لنا هو ناقص كي سي بلس كي اف. غنطلعو هاد ناقص للفوق ونقسمو كلشي على كونتي ديال الشالور فخواد، يعني تبقى لنا هنا واحد، وهنا كذلك غتبقى واحد، وتبقى لنا هنا كي سي على كي اف. غنجيو نعوضو هادي بالقيمه ديالها اللي هي كي سي قلنا على كي اف هي تي سي، هي ناقص تي سي على تي اف. هي عوضها بناقص تي سي على تي اف. من بعد غندخلو هاد الناقص لتحت، غتولي هنا بليس وهنا غتولي ناقص. وهنا فقط كنعملو عندنا واحد مقسومه على هنايا تي سي، عندنا هنا نقسمو على تي اف. الا بغينا نعملو بالتي اف غنضربو في تي اف هنا ونقسمو على تي اف، غتولي هي ناقص تي اف كلشي مقسوم على تي اف. وفي الاخر غنضربو في المقلوب ديالها، يعني هادي غتطلع الفوق، غتولي هي تي اف مقسوم على تي سي ناقص تي اف. كذلك شفنا بومبا شالور. كنا قلنا بلي بومبا شالور هي فقط الفونكسيونمون ديالها بحال الفونكسيونمون ديال الماشين فريغوريفيك، اللي هو حنا بغينا نربحو هنايا، بغينا نربحو كونتي ديال الشالور الشوط. يعني في البيرفورمانس ديالها اللي هو بي، اش كنربحو كي الشوط وكنخسرو حنايا لو ترافاي. هاد كي الشوط عندنا هنايا نيجاتيف، يعني غنضربو هنايا في واحد السين موان باش يولي هاد البيرفورمانس بوزيتيف. غنقسمو هادشي كامل هنايا باش غنعوضو هاد لو ترافاي بالقيمه ديالها، كاين واحد الناقص غنمشي مع الناقص. غنقسمو كلشي على كي الشوط، غتبقى لنا هي واحد على واحد زائد كيف خواد على كي الشوط اللي هي هادي. غنعوضو هاد كيف خواد على كي الشوط القيمه ديالها ناقص التمبيراتور فخواد على تمبيراتور الشوط اللي هي هادي. ومن بعد هنايا غنعملو تي الشوط، غنايا تولي لنا تي الشوط ناقص تي فخواد مقسوم على تي الشوط، وفي الاخر غنضربو في المقلوب ديالها. بهنايا تنكونو سالينا الفيديو ديال الريزومي. وما تنساوناش مصالح الدعاء ديالكم كيف ما ديما، وبارطاجيو مع صحابكم اللي تعاهم الفائده. ما فهمش شي حاجه خليها في كومونتير. وشكرا. الى الفيديوهات القادمه ان شاء الله نقدروا نخدموا فيهم دي زيكزام دو كوريكسيون ديالهم.